تعتقد الكثير من النساء أن فرص الحمل لديهن تقل بعد سن 40، فكلما تأخر سن الحمل أصبح أكثر صعوبة، بينما تشير التقارير الطبية إلى أن عدد المواليد لمن هم فوق 40 قد زادت بنسبة 15%، هذا على مدار ال5 سنوات السابقة. فكيف يمكن علاج الخصوبة لمن هن بعد سن 40، وما هي المخاطر ونسب النجاح؟ وللمزيد ينضم إلينا في الاستوديو الدكتور رامي محافظة، استشاري أمراض النساء والتوليد والعقم. أهلا بك وصباح الخير دكتور. صباح الخير النور، أهلا وسهلا فيكم دكتور رامي. في البداية بس خلينا نفرق أنه المرأة بعد سن 40 هي لسه ما دخلت سن اليأس، وهذا الشيء يعني أنها إلى الآن قادرة على الحمل وعلى الولادة بالشكل الطبيعي، وإن كانت فرصها أقل للمرأة العشرينية أو اللي في 30. فكيف نقوي الخصوبة في هذه المرحلة لمن ترغب بالحمل؟ صباح الخير. في البداية طبعا موضوع مهم، وخاصة في الزمن الحديث في السنوات الأخيرة صار نسبة الحمل بعد سن 40 عم بيزداد. فبس نعطي شوية أرقام. يعني في دراسة انعملت في سنة 1970 في بريطانيا، كانت نسبة السيدات اللي بيحملوا بعد سن 40 1% فقط. بينما في 2016 في نفس الأماكن أو بنفس البلد نفس الدراسة انعملت، وجدوا أنه نسبة السيدات اللي بيحملوا بعد سن 40 تقريبا 1 من كل 7 سيدات، يعني بنسبة حوالي 15-17% نسبة الحمل بعد سن 40. فهو حتما طبعا ظروف يمكن وتأخر سن الزواج في الوقت الحالي زاد من هذه المشاكل كلياتها. الآن زي ما تفضلتي هلا سن 40 لا يعني سن اليأس، سن 40 هو سن لسه الست قادرة على الحمل فيه. طبعا في بعض المشاكل والمضاعفات، أو إذا جاز التعبير نسميها مضاعفات، قد تحدث في هذا العمر، وإنما ما زالت الست عندها قدرة على الحمل في هذا العمر، مع العلم أنه طبعا حتما أنه نسبة الحمل وقدرة السيدة على الحمل بعد سن 40 أقل منها في يتقلص للنصف تقريبا. تقلص تقريبا للنصف. يعني إذا بدنا نعطي كمان أرقام، بنحكي أنه بالعادة إحنا نسبة الحمل نحسبها بالسنة. يعني إذا بنجيب 100 سيدة مثلا بيحاولوا انهم يحملوا بعمر بالعشرينات خلينا نقول، فبعد سنه من المواصله ومتابعه هذول السيدات بنلاقي تقريبا نسبه الحمل حوالي 85% من هذول ال100 ست، بينما بعد سن ال40 النسبه تقريبا بتنزل ل 45 إلى 50% فقط. فقدره السيده على الحمل بعد سن ال40 تقريبا تصل الى نصف قدرتها على الحمل في السنوات. طيب، ما توصل لها العلم مؤخرا دكتور، وكلامك حلو النبذه التاريخيه اللي جبتها وطرحتها، لكن ايش اللي تغير الان؟ هل صار في وسائل تساعد على عودة الخصوبة مجددا للمرأة، ولا في اللي هي الوسائل الطبية الحديثة كطفل الأنابيب وغيرها أيضا؟ طبعا دائما احنا هدفنا في النسائيه هو الحمل الطبيعي. يعني عاده لا نلجا الى اطفال انابيب الا في حالات لها يعني اسباب معينه. في الوقت الحالي القدره تخف بكل الاحوال، حتى بحاله اطفال الانابيب. يعني نسبه نجاح اطفال الانابيب للسيده بعد سن ال40 تقريبا لا تتعدى 15%، في حين ان نسبه نجاح اطفال الانابيب للسيده في عمر العشرينات تتعدى ال40 45%. فحتى في اطفال الانابيب نسبه النجاح. العمر شيء كثير مهم في موضوع الحمل. يعني ما في أي مجال، حتى يعني بنقرأ في بعض الحالات بقول لك إنه أنا مثلا عمري 40 بس في كتير عوامل أخرى، مثلا ما زالت الدورة منتظمة، حاس حالي لساتني صغير، ووضعها الصحي ممتاز، ما عندها أي أمراض مزمنة، بس بضل العمر. للأسف إحنا بنضل نحكي إنه العمر هو عامل رئيسي في موضوع قدرة السيدة على الحمل، وإذا حصل حمل مضاعفات ما بعد الحمل سواء على السيدة نفسها أو حتى على الطفل، وطريقة الولادة وكل ما عدا ذلك كله هذا للأسف بعد عمر 40 تخف. بس هذا لا يعني إنه يعني يمكن الشيء الحلو في الطب الجديد إنه في كتير من الأمور هلا بنقدر نعملها حتى نتحاشى كتير من هذه الأشياء، المضاعفات، المشاكل اللي بتصير، كيف نمنع هذه المضاعفات، كيف نساعد السيدة. طب إيش هي المضاعفات والمشاكل اللي تصيب الأم وخطر على الجنين في نفس الوقت؟ لأن الوحدة ما راح تحمل على 40 إلا هي فعلا متشفقة تبغى الطفل أو البيبي، يعني لها ظروفها ولها أسبابها. صار الحمل، ما هي المضاعفات على الأم وعلى الجنين؟ طبعا بشكل عام المضاعفات على الأم يعني يمكن القول تقريبا كل مضاعفات الحمل بشكل عام تزيد بعد عمر 40 عن المضاعفات نفس المضاعفات اللي بتصير في أعمار أبكر من هيك.
من ذلك يعني على مش حندخل بالتفاصيل كثير، سكر الحمل مثلا يكون أعلى نسبته في بعد ال40، تسمم الحمل وضغط الحامل بيكون أكثر، الولادات المبكرة بتكون أكثر، نزول الميت اللي بسموها ميت الراس في قبل الولادة بتكون نسبتها أعلى. حتى الولادة، طريقة الولادة، يعني نسبة القيصرية مثلا في الستات اللي بال20 مثلا نسبتهم حوالي 20 إلى 22%، بينما في الست بعد ال40 توصل حوالي 45% بتكون الولادة عن طريق عملية قيصرية. حتى الولادة الطبيعية للست اللي بتولد بتكون حتى الولادة الطبيعية أصعب من الولادة في عمر أكيد. نقول في العمر الأصغر من ذلك. طبعا هذه المضاعفات على الأم. هلا طبعا مضاعفات كثير مهمة الجنين اللي الناس بيخافوا منها. هلا مضاعفات الجنين طبعا هذه إلها تشوهات وما إلى ذلك، هذه ممكن تكون مزبوط. هلا للأسف إنه الخلل الكروموسومات بشكل عام بيزداد عند المرأة كل ما زاد عمرها وقت الحمل. وطبعا اشهر هاي الخلل الكروموسومز اللي هو المعروف بمرض المنغولي او الداون سيندروم او المرض داون. هلا الداون سيندروم بصير نسبته اعلى طبعا كل ما تقدمت السيده في العمر، فنسبته تقريبا مثلا خلينا نقول على عمر ال 36 سنه او 35 حوالي 1 بال300، بتزيد النسبه لحوالي 2.5%، يعني حوالي 7 أضعاف بزيد على عمر ال40، وكل ما تقدم بتزيد النسبه اكثر. بس برضو من المناقضات أو يمكن قد لا تكون مناقضات إنه بال10 سنين الماضية اكتشفنا إنه عدد الأطفال اللي يصابوا بهذا المرض المنغوليين معظمهم بيولدوا لستات صغار بالسن وليس لعمر ال40. طبعا والسبب في ذلك إنه كل ست هلا الوعي موجود والحمد لله، وهذا إشي منيح إنه الست اللي بتحمل بعد ال40 بتكون هي قارئة وبالغالب بيكونوا متعلمين ودارسين، فهم بيراجعوا كل هذا الحكي، فبيعرفوا إنه هم على خطورة عالية، فمعظم هدول السيدات بيراجعوا الأطباء بيحاولوا يكتشفوا هذا المرض، وبالتالي بنكتشف هذا المرض وبنحميهم منه. بالمقابل الستات الصغار بيكونوا نوعا ما مطمنات إنه إحنا ما راح يصيبني هذا المرض، فبتلاقي العدد بس أي شيء ينكشف مبكرا ممكن الواحدة تشوفه من خلال الفحوصات المبكرة إذا كان في تشوه في الطفل أو لا سمح الله أي أمراض أخرى. ايه بالذات هذا المرض الداون منغولي هلا في شيء جديد بس بالكم سنه، يعني ما صار له زمان، فتره صغيره. بالسنوات الماضيه كنا نضطر ناخذ عينه من الخلاصه او من المي اللي حوالين الجنين في الشهر الثالث من الحمل. هلا حاليا بالشهر الثاني، في نهايه الشهر الثاني من الحمل، ببساطه عينه دم من الام فقط، يعني هي سحب الدم من الام تنبعث للمختبر، بيكون فيها جزء من الدي ان اي تاع البيبي، بيشيكوا على الدي ان اي هذا وبيقدروا يحددوا لنا تقريبا بنسبه تصل الى 100% انه اذا هذا الطفل سليم من ناحيه الكروموسوم. هلا في يعني دائما احنا بالاجنه بنفرق بين تشوه خلقي يعني بتكوينه الجنين وبين خلل الكروموسوم. طبعا الاخطر الكروموسوم اللي فيه كل المشاكل. فبهذا الفحص بنقدر نشيك انه البيبي سليم من ناحيه الكروموسومز في اي شهر تقريبا؟ بالاسبوع التاسع تقريبا، في نهايه الشهر الثاني تقريبا، وفي بعض المراكز حتى للاسبوع الثامن ممكن انه يعملوا. هذا مرحله كثير متقدمه، يعني من نحكي احنا الاسبوع الثامن. يعني انت تنصحهم بهالسن هذا بالتحديد انهم يفحصوا حتما 100%، والفحص متوفر معظم البلاد هلا موجود. طيب دكتور سريعا، كان في تجربة أعلنوا عنها الأسبوع الماضي، امرأة بال73 وأنجبت بطريقة طبيعية، تقييمك بشكل سريع باختصار، هل هذا الشيء طبيعي، منطقي، مو منطقي، كان في تدخلات؟ والله أنا ما قرأت أكون صادق الخبر، بس حملت بشكل طبيعي ولا أنجبت بشكل طبيعي؟ وأنجبت بشكل طبيعي يعني، وهي دكتورة. يمكن بكلمة واحدة نقول إنه طفرة. على العموم نشكرك دكتور رامي محافظة، استشاري أمراض النسائية والتوليد والعقم، شكرا جزيلا لك.